السلام عليكم، نتمنى تكونوا بأحسن الأحوال. اليوم نقدم لكم شوربة لذيذة غنية بالبروتينات والفيتامينات، بالإضافة إلى كونها سهلة في التحضير. غنحضروها معا من الألف إلى الياء. ولكن قبل ما نبداو، وإلى مازال ما شاركتوا في القناة، نتمنى تضغطوا على زر الاشتراك مع تفعيل خاصية الجرس ليصلكم كل جديد. قناة مقيلة، مرحبا بكم. ولتحضير الوصفة سوف نحتاج إلى 150 جرام من قطع الدجاج، بالإضافة إلى 3 حبات كرات أو 3 ديال البوارو مقطعين إلى دوائر، و2 حبات بطاطس أو 2 بطاطات مقطعين كذلك، بالإضافة إلى 100 جرام من السبانخ، و125 جرام من الشعرية الصينية. كما سنحتاج إلى 200 جرام من الفطر الأبيض أو شامبينيون دو باري مقطع كذلك، وسوف نحتاج إلى ذرة أو كوز ذرة واحدة، هذه شريتها من سوبر مارشي مطهية على البخار. وغادي نحتاج كذلك إلى القزبر والمعدنوس، بالإضافة إلى ورقتين من الغار أو ورقة سيدنا موسى، و3 معالق كبيرة من الكرافس كذلك مفروم. كما سنحتاج إلى نصف كأس الشاي من زيت الزيتون، وملعقتين من صلصة الصوجة، هذه اختيارية، بالإضافة إلى ملح وإبزار حسب الذوق. وللحصول على قوام متماسك غادي ناخدو ملعقتين صغيرتين من نشا مذابة في كوب ماء، وأكيد نصف أو بالأحرى لتر ونصف إلى لترين من الماء الساخن على حسب القوام اللي بغيتو تحصلوا عليه في الآخر. سنقوم بتسخين زيت الزيتون، ونقلب القطع الدجاج، نقلبوهم حتى يصبح اللون ديالهم أبيض. نستمر في التحراك، وبعدها نضيف قطع ديال البوارو أو الكراث. كما كتشوفوا أصبح اللون ديالها أبيض. نضيف الكراث أو البوارو مقطعين إلى دوائر، ومن بعدها الملح والإبزار كما قلنا حسب الذوق. ونستمر في التحريك باش تندمج لنا التوابل مع البوارو. ما نساوش ورقة سيدنا موسى كذلك تعطي نكهة خاصة للشوربات. نستمر في التحريك، ومن بعدها بعد الدقائق ومن بعدها نضيف البطاطس كذلك، وستتم إضافة المكونات الأخرى تباعا. هنا نضيف الكرافس، كنعرفوا فوائد الكرافس والنكهة كذلك ديال الكرافس في الشوربات، هي نكهة لا يعلى عليها. وكذلك سنضيف الفطر أو شامبينيون دو باري
والسبانخ. هي شوربة غنية بالأملاح المعدنية، الفيتامينات والبروتينات الموجودين في قطع الدجاج، وكذلك سهلة التحضير. أنصح بكل المتابعين بتحضير هذه الشوربة الرائعة والسهلة كذلك. وهنايا كانت إضافة ديال صلصة الصويا، هذه ممكن تكون اختيارية. صافي نحرك جيدا تندمج العناصر، ومن بعدها نضيفو لتر ونصف إلى لترين حسب القوام. نفضل تبداو بلتر ونصف، ومن بعدها بعد 20 دقيقة ديال الطهي نشوفو قوام ديال الشوربة. الآن نغلق الطنجرة بعد التحريك لمدة 20 دقيقة، ومن بعدها نلتقي. بعد مرور 20 دقيقة نضيف الذرة، هذا كوز الذرة أو الكبالة، حبيبات الذرة نضيفوها. ممكن تستعملوا الذرة اللي موجودة في المعلبات كذلك. ونضيف ملعقتين نشا لكي يصبح لدينا قوام متماسك ماشي سائل. ممكن نزيدوا أكثر على حسب القوام اللي بغيتوه تحصلوا عليه في الآخر. نحرك، نغلق لمدة 5 دقائق مع التحريك عدة مرات. ومن بعد 5 إلى 10 دقائق نضيف ملعقتين 3 معالق ديال القزبور المدموس أو البقدونس أو الكزبرة. نحرك 2 إلى 3 دقائق، وهي شوربة واجدة جاهزة. بالصحة والراحة. كانت هذه هي شوربة الدجاج بالخضر، قدمناها على هذا الشاكلة ورافقناها بالمناقيش. إلا بغيتوا وصفة المناقيش قولوها لي أسفل في التعليقات. نتمنى تكون الوصفة نالت إعجابكم، وما تنساوش دعموني باللايكات إذا عجبكم الفيديو، واشتركوا في القناة. نقول لكم شهية طيبة، وإلى الملتقى بإذن الله تعالى مع فيديو جديد ووصفة جديدة مع قناتكم مقلة. مع السلامة.